كل فترة بنلاقي أي حاجة بتخص البي سي بيطلع لها مصطلح الجيمنج. يعني مثلا الماوس أبو 100 جنيه لو اتضاف له كلمة جيمنج هتلاقيه بقى بيتباع ب 200 جنيه. ولكن شركة لوجيتك من الشركات صراحة اللي ما تحبش تعمل الموضوع ده، وهي بتقدم لك المنتج بتاعها عادي. تقول لك مثلا ماوس الجي 102 ب 400 جنيه بس، ما تقولش بقى جيمنج ومش عارف ايه. الماوس الوحيد اللي اتقال فيه كلمه جيمنج كان ماوس اللوجيتك الجي 402. هتلاقيه في الاي اللي فوق ده، عملنا له فيديو انبوكسنج وجربناه على كذا لعبه. ولقيت كذا حد بقى بيسالني طب انت الماوس ده ايه اللي بيفرقه عن الماوس العادي؟ ليه ادفع 600 جنيه في ماوس؟ الماوس ده كنا جايبينه ب 600 جنيه ودلوقتي بقى عليه عروض، كانت بمناسبه البلاك فرايداي بس هي مكمله فتره كده لغايه اخر السنه، بقى سعره 500 جنيه. السؤال هنا بقى انا ليه ادفع 500 جنيه في الماوس ده؟ ايه المميزات اللي باخدها من الماوس ده؟ وانا النهارده هجاوب لك على السؤال ده من خلال الفيديو. عايزين نعرف ماوس اللوجيتك الجي 402 بيقدم ايه مميز عن اي ماوس في الفئه السعريه بتاعته. هنتكلم النهارده عن واجهه البرنامج اللي بيستعملها اللوجيتك وهي برنامج الجي هاب، وبتقدر تعمل ايه من خلال البرنامج ده سواء كان ماكروز او سكريبتس او اي حاجه من الحاجات دي. والماوس السنسور بتاعه حلو في الجيمنج ولا مجرد بروباجندا معموله للماوس مش اكتر. لكن قبل ما نخش في تفاصيل الفيديو ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه عشان اي فيديو جديد اول ما ينزل يوصلكم على طول. وكالعاده معاكم محمد ابو اليزيد قناه ريفيو تك، ويلا نخش في تفاصيل الفيديو. ده ابلكيشن لوجيتك الجي هاب اللي احنا قلنا عليه. الابلكيشن ده معقد شويه وهو محتاج بقى انك تبقى قاعد فاضيله كده شويه علشان تعرف تتعامل معاه. ده الماوس اهو منه. اول حاجه قبل ما نبدا في واجهه الماوس دي احنا عايزين نشوف ان هنا في حاجه لازم تبقى متاكد انك تفعلها، وهي الدي بي اي لايتنج ديت. في هنا زي ما قلنا في الفيديو بتاع مراجعه الماوس ده ان دول 3 لمط كده بينوروا مع الدي بي اي، فاحنا لو دوسنا اولويز اون ديت هيبقوا منورين على طول. بص لو زودت الدي بي اي، ده اول دي بي اي موجود في الماوس، ده تاني دي بي اي، ده التالت وده الرابع. انا عامله هنا تاني دي بي اي، انا مسستمه ان هو يبقى 900 دي بي اي، وده دي بي اي مميز قوي انك تلعب بيه في معظم العاب الشوتينج، يعني عشان ما يبقاش الدي بي اي سريع ما تعرفش تتحكم او تعمل كنترول في الويبون او السلاح اللي انت بتلعب بيه. الفيوجن انجن دوت بقى ده الانجن اللي جوه الماوس، ده السنسور اللي جوه الماوس اللي عن طريقه بتقدر تفعله للجيمنج، بيخلي حركه الماوس اسلس بكتير من انك ما تكونش مفعله. بص هتحس ان في تقطيع كده بتسقط من الماوس، انما في الفيوجن انجن الموضوع سلس كتير قوي وبيبقى احسن وقت الجيمنج. فده اللي انت محتاجه. اول حاجه ان هو هنا معمول على الديفولت، معمول للديسكتوب، احنا مش هنعدل عليه، انا هوريك الفيتشرز اللي فيه، وهنعمل بقى لكل ابلكيشن هيبقى ليه سيتنجز لوحدها. انا هنا ده الكالر بتاع الماوس. الماوس مش ار جي بي، هو لون واحد عادي، بس تقدر بقى ايه تتحكم في اللون ده اهو. بص تقلله، كنت تطفيه خالص اصلا اوريدي. كالر ممكن نزوده بقى تاني هيبتدي يزيد تاني. وفي هنا حاجه اسمها بريثنج دوت، ممكن تخليه بص ينور ويطفي، يفضل ينور ويطفي عادي، تتحكم فيه انت. السرعه بتاعته اهو، بس انا ما بحبوش كده بصراحه لانه بالليل بيزاول العين شويه، فاحنا ممكن نخليه فيكسد، ممكن نقلل الاضاءه شويه بس عشان التصوير يبقى باين معاكم في التصوير ان هو لايتنينج. تمام، دلوقتي بقى انا عايز اعمل بروفايل جديد للماوس، بس مش عايز اعمله للي انا فيه، يعني مش عايز اعمله للديفولت، انا عايز لما افتح ابلكيشن معين يبقى فيه سيتنجز معينه للماوس. هتدوس هنا على ديسكتوب ديت اد جيم اور ابلكيشن، جيم لوب اللي هو فيه ببجي، احنا هنشرح النهارده لعبه ببجي لانها اسهل حاجه كده. اضافت اهي ده الايميليتور بتاعها. بص انا لما دوست عليه عمل لي الماوس علال الدي بي اي، لا انا هنزل الدي بي اي بتاع الماوس عادي. هنا بقى تدوس عليها فتحت، هي بقى اسمها اب ماركت. اب ماركت اللي هو ده الديفولت ده، تمام. اللايت معمول عادي بطبيعته. نيجي بقى على الدي بي اي. الدي بي اي المظبوط لببجي انا عامله على حسب السنسيتيفيتي، عامله 900. حلو 900. 3200 ده ممكن نقلله شويه، وممكن نخلي ده بقى الديفولت. 900 ده نخليه الديفولت. تدوس على المارك دي، ده بقى الدي بي اي شيفت سبيد، ده الديفولت بتاعك. اوكي طيب نيجي بقى للجزء المعقد من الاساينمنت بتاعه البرنامج. عندنا هنا الزراير بتاعه الماوس كلها، لو انت عايز تخصصها بطريقتك تقدر تخصص اللي انت عايزه، ما عندكش مشكله. انا عايز اخصص بقى حاجات معينه دي هتنفعني في الجيم نفسها. عندنا الميدل كويك اللي هو الويل بتاعه الماوس ديت، انا عايز اخصصها بحيث ان انا لو دوست على الزرار ده هختار زرار البي عادي، انا ممكن اختار اي زرار تاني، بس انا محتاج حاجه معينه علشان هتفرق معايا في الجيم. عندنا في هنا زرارين في الماوس
في فورورد ده انا هختاره حرف الاي دوت، تمام كده. وزرار الباك هختاره الكيو. يبقى انا كده طلبت من الماوس ان انا لو دوست على الويل ديت كاني دوست على زرار البي في الكيبورد، تمام. والاي والكيو انا خصصت دول وخلصت منهم. في حاجه مهمه بقى وهي الماكروز. ايه الماكروز؟ الاكشنز ديت انت بتخصص زرار معين لو دوست عليه بيعمل حاجه معينه لو انت في برنامج معين، والسيستم ده نفس الفكره، لو زرار دوست عليه يعلي الصوت يوطي الصوت. انا مش محتاج دول، انا اهم حاجه عندي الكيز والماكروز هي اللي هتنفعني في الجيمنج. فهنا بيقول لك create new macro، ممكن نسميه مثلا PUBG انتر. الثلاثه دول بقى بيختلفوا، تمام. انا اهم حاجه عندي الريبيت وايل هولدنج دوت، هو اللي ينفعني في الجيمز برضو، فهقول لك تعمل فيه ايه. ده انا هختار زرار معين لو دوست عليه دوسه هيعمل لي امر معين طول ما انا داس على الماوس. بمعنى ادوس ستارت ناو وادوس ريكورد وادوس دوسه واحده على الماوس اللي هي واحده داون واحده اب، وادوس ان انا وقفت الريكورد، تمام. ده بقى في بينهم طبعا حاجه اسمها ديلي. ايه الديلي؟ التاخير اللي بين الماوس. اوكي، الديلي ده انا اعدله ازاي؟ عندك هنا يوز ستاندرد ديلي. لا، انا عايز الستاندرد ديلي بتاعي يبقى 0. اقفل الستاندرد ديلي ديت، لما دوست عليها ظهر لي الديلي اللي بين الدوسه والدوسه 65 ملي سكند، وده ديلي طويل قوي قوي. لو انت بتعمل شوتنج او حاجه افهمك تعمل بيه ايه. فهخلي الديلي اللي بين الدوسه والثانيه 0.5 ملي سكند، واللي هي ما توصلش ل1 ملي سكند. طيب ده انا هعمل بيه ايه؟ هفهمك. هدوس سيف وهختار ان الزرار اللي هنا في الماوس دوت اللي هو ده كان بيديني الديفولت بتاع الدي بي اي. لا انا مش عايزه، انا عايز لما ادوس على الماوس ده يختار لي الماكرو ده. لما انا ادوس على الزرار ده الماكرو ده هيتنفذ. وايه الماكرو ده؟ انا هوريه لك دلوقتي. بس قبل ما اوريه لك تعالى نخش هنا نكتب كليك كاونتر. ايه الكليك كاونتر ده؟ بيحسب لك عدد الدوسات اللي انت بتدوسها على الكليك بتاعه الماوس. طبيعي ان انت لما تيجي تدوس على الكليك بتاعه الماوس هي 1 2 3، كل دوسه بعدة، كل دوسه بعدة. طيب انا الماكرو اللي انا عملته انه طول ما انا دايس على الزرار اللي هو اللي انا اخترته ان هو يبقى ماكرو يفضل يدوس، يفضل يكليك. فده يبقى حلو لو انت بتلعب ببجي بسلاح سنجل. سلاح سنجل انت كل ما هتدوس دوسه هيضرب ضربه سنجل ضربه سنجل ضربه سنجل ضربه سنجل. انما انا لو فضلت داس على ده هيبقى خلالي السلاح متعدد. فده اللي احنا هنشوفه بقى في لعبه زي لعبه ببجي. تعالوا نفتح ببجي نشوف الزراير اللي احنا خصصناها دي كلها هتفرق معانا في ايه. زرار الباك والفورورد والزرار البي والكلام ده كله. فتعالوا نفتح ببجي نشوف ايه اللي هنعرف نعمله بالزراير اللي احنا خصصناها. بص هنا انا مركب على السلاح اللي هي السايد سايد، تمام. السايد سايد ديت انا عشان اجيبها هي هنا اهي موجوده هنا اهي، علشان ادوس عليها انا عملت لها عشان ادوس عليها تبقى صعبه شويه. فانا عملت الكيبورد هنا انا خصصت دوست زرار اهو وعملته اللي هو البي، تمام، وحركته على دي بحيث ان انا في الكيبورد لو دوست على زرار البي هيحول بين السايد سايد والسكوب العادي، تمام. فاكرين احنا كنا عاملين الزرار بتاع السكرول ويل ده كنا عاملينه بيساوي البي. اذا انا لو دوست عليه اهو بص هيحول للسايد سايد. بص تاني بدوس بيحول للسايد سايد. فدي اول حاجه احنا عملناها. في حاجه تانية بقى كنا عملناها وهي الاثنين دول الزرارين دول. كنا عملنا ان واحد بيساوي الاي، ده بيساوي الاي وده بيساوي الكيو. فالاي والكيو دول لو انت بتلعب ببجي فانت عارف ان لو دوست على الاي في الكيبورد اهو، بس انا مش هلمس الماوس، انا لو دوست على الاي في الكيبورد هيلف يمين ولو دوست على الكيو هيلف شمال. طب ما احنا عاملينها كده من الماوس برضه. فاقدر لو انا دوست على الزرار ده هيحول يمين ولو دوست على الزرار ده هيحول شمال. فانا كده وانا بلعب مثلا فرضا ان شفت حد اهو عايز اطلع اضربه من الجنب اروح ضارب من الجنب اهو خلاص ومستخبي. فدي تبقى ميزه قويه جدا لو انت بتلعب ببجي وحد قدامك اهو، هتروح محول على السايد سايد وتدوس على دي تطلع من الجنب تضرب وتروح مستخبي تاني. كذلك برضو الناحيه الشمال اهي يمين وشمال ما عندكش فيها اي مشكله. لو انت كده اهو واقف هنا تروح طالع كده ضارب وتروح داخل تاني. فميزه قويه جدا قويه جدا في ماوس. يعني انت بتلعب مش محتاج الكيبورد قوي، انت مش محتاج تعتمد على الكيبورد قوي. زائد اننا قلنا ان حركه الماوس سلسه جدا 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 وتقدر تتحكم في الاسلحه.
طيب انا في حاجه كمان بقى، وهي الزرار اللي احنا عملنا الماكرو ده. الميني طبيعي انت لما تيجي تضرب بالميني بيبقى عامل كده، لانه سنجل، لانه سلاح سنجل. طيب انا عملت له ماكرو ان في زرار طول ما انا دايس عليه هيفضل يضرب، فاسمع كده. سلاح الميني انت عارف ان سلاح الميني سلاح قوي جدا، فالميزه اللي انت عملتها فيه اللي هو الماكرو اللي انت عملته فيه دوت. الفيديو بتاع الماوس ده اول ما نزل احنا كان في ناس كتير قوي سالتني طب انا اخصص ازاي ماكرو، او انا اعمل ماكرو ازاي. فكده انت اتعلمت ازاي تعمل ماكرو باي سلاح، باي سلاح، مش شرط سلاح الميني بس، يعني ملايين الاسلحه ممكن تعمل لها ماكرو، ومش بابجي بس. فانت عندك هنا بدل ما هتلعب سنجل، بدل ما خليت الميني سنجل، لا انت عملته بقى متعدد اهو. الكلام ده ينطبق بقى على اي سلاح بيضرب سنجل. عندك مثلا الكيو بي يو، الاس كي اس، اي سلاح بدل ما هو سنجل بقى خليته متعدد. وبرنامج الجي هاب انت مش بس ممكن تعمل منه ماكروس، انت ممكن تعمل منه سكريبت. ايه السكريبت؟ يعني مثلا انا عايز اعمل لو انا دوست على الزرار ده الماوس يسحب لتحت. بصراحه موضوع السكريبتس ده بقى يعني حوار وما كنتش عايز نخش فيه، بس انا ممكن اوريك تعمل سكريبت منين. عندك هنا هو لو وقفت على الاختيار اللي انت عامله هتلاقي سكريبتنج، هتدوس عليها في نيو سكريبت، كرييت نيو سكريبت، واديت سكريبت. سكريبت بقى يفتح لك شاشه تانية اهي تقدر تعمل فيها السكريبت بتاعك، اللي هي اف كذا كذا كذا، إلس كذا كذا كذا، اف كذا كذا، إلس كذا، بحيث ان هو انا لو دوست على الزرار ده يسحب لتحت، انا لو دوست على الزرار ده يسحب لفوق، مش عارف ايه. فبصراحه دي انا مش هقدر افيدك فيها، انا ما دخلتش في موضوع السكريبتات قوي، فمش هقدر افيدك فيها. كنت جاي اعرفك النهارده الماكروس تعملها ازاي، تتحكم في الماوس ازاي، شرح بسيط كده للبرنامج. اتمنى ان هو يكون فادك وتقدر تستخدم الماوس بتاعك بالشكل الصحيح. وبس كده، دي كانت كل حاجه انت محتاج تعرفها عن اللوجيتك الجي 402. زي ما شفنا ان الماوس بيقدم اداء قوي جدا في فئه ال 500 جنيه، والسنسور بتاعه والسكريبتس والماكروس وكل الكلام اللي تقدر تضيفه في الماوس دوت ممتاز، وهينفعك وقت الجيمنج، وهينفعك في اي جيمز انت بتلعبها. احنا هنا ما بنتكلمش على ببجي بس او كول اوف ديوتي بس، لا، او على اي جيم انت تقدر تخصص لها زي ما شفنا في الفيديو، تقدر تخصص لها الماكروس بتاعتها والسكريبتس الخاصه بيها، فهيحسن ادائك قوي. ده غير ان السنسور بتاعه زي ما شفنا انك لما بتفعل الفيوري سنسور بتاعه اللي هو الانجن اللي موجود جوه الماوس بيفرق معاك 180 درجه في حركه الماوس. الماوس بيبقى اسلس حتى لو الماوس باد مش حلوه، يعني بيفرق معاك جدا في الجيمز وبيحسن مستواك بشكل ملحوظ. فمن وجهه نظري ده افضل ماوس تدفع فيه ال 500 جنيه. وبس كده، يا رب يكون الفيديو عجبكم. يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب في القناه وتفعلوا الجرس عشان اي فيديو جديد اول ما ينزل يوصل لكم على طول. ونتقابل في الفيديوهات الجايه، والى لقاء اخر ان شاء الله. سلام.